صباح النور الاخوان مع الشفيجات. ها الشفيجات ديال غبال هادو ديال الصباح طيبين على العوادات. دابا نصور لكم كيفاش ندير. ها حنا دابا يا قبل الفجر. ايوب، كي صبحتي؟ بخير. مزيان؟ الحمد لله. ما جاك البرد البارح؟ لا لا. بالسخون. شوفوا. دافي. ها حياني لا باينه، انت لابس على الكيطمان مسخون، غتموت غتموت يا الزغبي. وما طلع السنتر. خاسره. خسرت. اي ودي يا ايوب يا ودي. دابا جيتي تقدى الشفنجه ايوب، وعمرنا شي براد اليوم، شي براد كادو غتجيبوا لينا. اه بالله. صافي واخا. جيب شي بالله. مرحبا ايوب، راه يعمرنا شي براد اليوم كادو. ها هو ايوب، احنا في كاش غبال، وانتم الشفنجات ديال الصباح. الله يسعد الصباح للجميع، مرحبا بكم كاملين، وتحية لكاع الاخوة اللي كيشاهدوني من الجالية المغربيه. تحية لخويا سعيد والناس ديال هولندا، وتحية لكل الاخوان، اخويا العزيز يوسف والدراري ديال ايطاليا واسبانيا، تنحييهم حتى هما، تشكرهم على التواصل ديالهم معنا. ها الشفنجات ديال البلاد هادي ديال ثلاثة غبال مباشرة. خيرات خيرات، تبارك الله. المعلم ها هو. هاك سير صيب صيب لي صيب شفنجات ناضيين. زيد شي وحيده وعطية كمل. شحال شحال؟ رابع رابع. ها انتم الخوت كي شفنجات هما تبارك الله. تنكون معدل في التصوير، ما تلقاش كيفاش نصور، هذاك الشيء علاش. المهم ها انتم هاد الكيكه ديال هادشي. ها حنا مع الشفنجات، العجينة صابحه خامره، كلشي ناضي الحمد لله. الكيكه ديال هادشي، بسم الله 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 يا ايوب الله. سخونة البارح. ويلي والله ما عليك. بعد التحليقه حقا نسيت انا، التحسينه جات واعرة اخي ايوب، بعد الخدمة جاتك ناضيه. صافي ايوب ناضي اليوم، وجيو تشربوا اتي عند ايوب. هاك غدي الشفنجات لك والمروان ولا عليك؟ هاك يلا دوز دوز هكا وهز هز الشفنجات تسخن بهم. يلا يلا الخوت، الله يسعد الصباح، يسعد الصباح. يلا.